الرسالة من الأرض المطهرة الباكستانية إلى أرض المحبة والشجاعة والكرم، إلى أرض مصر. الرسالة إلى أخوان مصر، الرسالة إلى أرض يوسف عليه السلام، الرسالة إلى أرض موسى عليه السلام، والرسالة إلى أرض هارون عليه السلام. يا أخوان المصريين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يوفقكم في الدنيا والآخرة. يا أخوان، كما قال الله سبحانه وتعالى بلسان يوسف عليه السلام في سورة يوسف آية رقم 99، قال: ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. يوسف عليه السلام فتح قلبه وفتح صدره وفتح حدوده إلى أخوانه وأبويه. أنتم الأخوان المصريين قلوبكم واسعة، قلوبكم مطهرة. الله يوفقكم في الدنيا والآخرة. الله ودود من كل الودة وكل المحبة. الله ودود، قال لكم افتحوا الحدود، افتحوا حدود مصر وتقبلهم قبولا حسنة. قبل أخوانكم الفلسطينيين. الله يوفقكم في الدنيا والآخرة. في الحروب تغلبون وتخسرون، شد حيلكم. الله يوفقكم في الدنيا والآخرة. هذه ما هي المعركة الأخيرة، في معركات الجاية. الله يوفقكم في الدنيا والآخرة. أنتم المؤمنين والمسلمين، حالة الفلسطينيين حال يا أخوان. ساعدهم، افتحوا صدوركم وحدودكم. الله ودود، الله ودود، وعشان الودود، عشان الله الودود، افتحوا الحدود. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.